اسم الله حولك، يعني ما ندق على الخشب زي جمالك. يا ما شاء الله، يا أرض احرسي ما عليكي. خبرينا شو السر؟ صيفية و bronzage و healthy، عم باكل healthy بس. يعني ما شاء الله حنك كده، ما شاء الله ما شاء الله، ايه ده ايه ده يا اخوات، عندك حنك ولا حنك السبعة ما شاء الله. كان اليوم دانا حلبي تحت نصيبة. هو تحت نصيبي؟ ايه تحت نصيبي طبعا يعني. بس الله لما كنتي تركضي بالحارة بلا شحاطة. لا عم حلق بحرية، أنا طول عمري بحلق بحرية، ولا مرة بخلي حدا يكبت لي حريتي. شفت يا جدع؟ عالم فاضية ومستريحة، ما عندهمش مشاكل يا جدع. حاسين كأنه دانا قلبها فاضي هيدي الأيام وناطرة. ما هيك الله من فوق يبعث لي شي واحد يا بلا بأرملة مثلي. ليكي أنا إنسانة قلبها ما بيفضى أبدا، على طول في عندي حب بقلبي. أحي أحي أحي. بس الحب يختلف يمكن بين فترة وفترة. بس يعني بتعرف انت الانسان بضل بهنا شغلات وشغلات هيك، صحيح ولا ما صحيح؟ هلا أولويتي لحب الحياة، حب العائلة أكثر، حب شغلي كثير. الله أكبر الله أكبر الله أكبر، ما شاء الله ما شاء الله. هاي الضربة ربتني، قلت بدي أرجع عم بنطلق على الشغل بطريقة رهيبة. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. معجبين كلهم اليوم صار عندكم فرصتكم تناظروا تحصلوا على قلبها لدانا. شو بدنا نسوي؟ يا كحمل والحقني، كنا رح نطلع من المولد حمص. يلا ما رح رد عليك اليوم، ما رح رد عليك كثير، ما رح رد. الإحساس وصل، الإحساس وصل. ليه بقى؟ ما رح رد، عرفتك عشو عم بتلطشي، ما رح رد. بدون لغة وبدون ما نفهم بعض، مش مهم، بس الإحساس وصل. ايه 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 بس. أنا عجبتني جدا، عندها لياقة عالية وعندها روح حلوة، ضحكتها ما فرقتش وشها. بدل ما توقفي محلك مشيتي. ايه محصنة حالي، بصلي كثير. ما شاء الله، اقول فيك ايه يا فندم؟ حقيقي اوصفك ازاي؟ ريمي مش عارفه.